السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ جانا. اليوم جبت لكم اسرع وصفه للشوفلور او القرنبيط الابيض. الى عندك راس شوفلور وحبيتي طيبيه لكن ما عندكش الوقت انك تغليه او تفوريه، هذه اسرع وصفه تقدري تطيبيه بها. راح نجيب راس شوفلور، رايحة نغسلو مليح ونسكرفتو. كما راكم تشوفوا ما نديرش الغصون التحتانيه. راح نزيد له الملح، كمون، ثوم، 3 بيض، راح نزيد له حشاوش وفلفل حلو مقطع صغير، راح ندير له جبن ابيض وزوج مغارف فرينه. نخلطهم مليح. من بعد في مقلة ما فيهاش الزيت بزاف راح نشكلهم اقراص بالمغرفه ونحطهم في الزيت. النار تكون متوسطه، ما ياخدوش وقت بزاف. كي يحمروا من الجهتين نحيهم. هذه الوصفة تقدروا تستعملوها كمقبلة كما انا درت مع صوص حمراء، كما تقدروا ديروها طبق رئيسي، ديروا لها صوص بالحميصة ودجاج. وهذه هي وصفة اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. راح نوريكم من الداخل، راح يطيب لي من الداخل مليح، سريع وبنته رائعة. ان شاء الله تجربوها الوصفة وتعجبكم. ما تبخلوش علينا بال like وال partage. تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.